العيد الذي خاد سعادته لي بذراعك مني ذاك يا الله يا حق لسخط بحق وهجورتها لا تردلي مطلقا بفضل يا الله أنت الوكيل الذي عدلت فيت بي في الدفع والجلب يا ذا الأمر يا الله أنت الوكيل الذي عدلت فيت بي في الدفع والجلب يا ذا الخلق يا الله أنت الخليل الذي خويتني بريدا في سر والجري يا ذا الأمر يا الله أنت المتين الذي أنت المتين الذي ولا تواجه لي مكروه يا الله أنا الولي الذي لا نعيب بي ولي كنت بتامين يا الله كفيتني در ما أخفيت يا الله يا مبدي الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب رديت عنك يا الله محيد أحمد حول خدت لي كرما في كل سور ويوم فيك يا الله وي بخير خيات جبت لي أبدا فراك سكر بسوح العمر يا الله مميت قد صرت موت العدا ولو مكاري صرت في دارين يا الله يا حيواني وسقي مريدا يا مان يا مني ودون سقط منك يا الله خاب غرقتني ما كنت أدلكه بخير كسب إلى الجنات يا الله وصلت لي واجد أسمان دعاء لك الوجود الذي لبان يا الله يا ماجر داري مبتليا بخير كبر وعطي ربي الله يا راجل دارين منفردا ما أمنا بعزيز منك يا الله لك تجاهد ما تسير يا
سمري بسم جملة ما أخبرت يا الله عديت يا خالد مصير إلى سوانا لا تتهمد يا الله رزقني العجة فيا أنت مخترر مع الجار وزور فيك يا الله أنت المخدم خدمني هنا وخدم على كثير من الأخيار يا الله أنت المواقر أصمت المداول مكان في دارين يا الله وإنك الأولى اليونا ووادا بسابحين بفضل منك يا الله يا آخر يا الدارين الدار تبين وصف أمري إلى الجنات يا الله يا دار يا المامور متبيا هني وذب القرآن يا الله يا بادئ سني الأسرار زامن وجل فؤادي ذا يا الله هب لي بفضلك يا ولي مواصلتي خير البرايا ومن وليت يا الله وإنك المتعالي سعداك معا إلى سوى قصدي در الدهر يا الله وسوى مالك وأعطي دون مفسدة ولسيد دعوتي يا بر يا الله علي تبت معوت ذنب جملته تقول لي يا تواب يا الله أثر الذي من الإسلام منتقم ولي تخمت ما لقيت يا الله أنت الخبر الذي عني غفرت بلا إبقاء عيب هديت الكل يا الله أنت الرؤوف الذي عاينت رفته ولا تواجه لي أهداء يا الله يا مالك الملك وستدو نجاوا في الملك والملكوت دخر يا الله يا ذا الجلال وذا الإكرام خذ لي يا لي اخترت يا وأخرى منك يا الله قل لي يا مسيت المطلوب خير سوارا ديلا وعي بل ما رضواني يا الله يا جامع مني الأعرار مهتديا عني بكونك لي في الجمع يا الله أنت الغني الذي لا ينتمي عراد إليك لي ما أحتاج يا الله عنيتني إنك المني بلا سبب وسلمد ليكن بالفضل يا الله عنيتني إنك مختيمنا الكرامة كفيتني جملة
بدرتي أباد ولا تواجهوني إدرار يا الله لقد في كل شيء إنا غزي كرام يا نافعا لداوي الإيمان يا الله نوات يا نور كل ساسيا أبدا كفيتني ظلما لا يا الله قد قلت لي منك يا هدي عداية من خاصب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بنت بداياه قلت البدائع بالأجر يا الله لصافي ريايا باخي بخير ردا وادخلني بكتاب الله يا الله لقوت جود الداما لاخترت من نار وراثة وارثا أموات يا الله أنت رشيد الذي الخطر رشادا في كل شيء إما تفسير يا الله آمين أنت الصبر الذي وجهت لي سمانا وعصبت بما